السلام عليكم الخوت. شوف اليوم خديت هاد البواطه ديال الفرماج ديال La Vache qui rit. جينا دابا نديرو ال goûter. صدمنا. تصدمنا في هاد الشيء اللي لقينا في هاد المنتوج هذا. شوف اشنو كيوكلوا العباد الله. جديده. شوف يعني البواطه كلها في هاد الحالة هادي. هي دابا جديدة هادي. والريحه ما نعاودش لكم، الريحة اللي كنشمو دابا ريحه كريهة جدا، ما يقدرش بنادم يتحملها. شوف هادي فيها الدود، شوفوا مدوده. راه كامل ريحه ما تقدرش تشموها ابدا. وكنجيو لهنا البواطه كنشوفوا التاريخ ديال نهاية الصلاحية، كنلقاو مصاوبه في le 21 2 2015 وكتسالى في le 20 2 2016. Alors comment، كيفاش هادي ولات في هاد الحالة هادي؟ والشركة معروفه، ماشي زعما شي وحده. La Vache qui rit. ها انتم. والريحه راه ما نعاودش لكم الريحة اللي كنشمو دابا. Alors الخوت حضيو راسكم في هاد المنتوجات اللي كناكلو، والسلام عليكم. هاي دابا بلاتي باقا جديدة هادي. نفس الحالة. يلا السلام عليكم. المهم خوت بغيتكم تبارطاجيو هاد الفيديو باش يوصل لكلشي الشركة ديال La Vache qui rit شنو حط علينا.